تحيا l'équipe nationale تاع بلادنا. اي. خاطر جواب بسيط. allez. allez. تحب الرقاد؟ لا، ما نحبش بزاف الرقاد. الرقاد j'ai l'impression que ça me fait perdre du temps. oui. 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 الرقاد وبيع البلاد يا خو، ما نكذبش. كاين يما بابا ومن بعد الرقاد. Non, je suis pas un grand dormeur. 6 سوايع تكفي. انا 60 ساعة تكفي، سيك نحب الرقاد. بابا شكاره تاع فرينه. كيفاش لو كان يخرج وليدك كيما انت؟ ما نقتلوش، non ما نقتلوش، impossible، non. نعاود نرجعو، رجعوني الله يستركم. عندي اياد دوك قلتوا لي كيما انت، اللي يخرج حطها كما انا، قاري كما انا، قاعد يقول له يزوق ولا يلعب. ben بنتي خرجت شوية كيما انا. هذه من انني داير له بلاصة في راسي، راني داير له moto تاعه هنا في راسي، داير له chambre تاعه، parce que ما عنديش justement الا نلقى امه. ان شاء الله يخرج كيما باباه، à savoir شكون هو. تدغدغ، انا ندغدغ sans pitié. انا جا سمعت جاني الدغديغ. صادق. Oui, je pense. Ça m'est pas arrivé depuis longtemps. ما نقولش. سؤال طارق، كيفاش جاتك الغنية j'ai pas besoin de ta pitié؟ كنت نعشق في وحده، c'était un amour platonique، donc تاع الصغر تاع lycée وكاع. انا طلعت لفرنسا وكنت مازال نعشق فيها، وهي كي شغل كديرتني كي خوها. ها كيفاش j'ai pas besoin de ta pitié. صعيبة هذه. واش تخير، فطور مع سلال ولا مع بيونسي؟ oh j'hésite، oh j'hésite، j'hésite بزاف. À mon avis, j'aurais plus de plaisir à être dans une soirée avec Beyoncé. باينة هذه بيونسي. انا سلال. عباك علاه؟ parce que تكون عندي l'angoisse، غير نشوفو يجيني الضحك الضحك الضحك، نتفكر الحكايات كاع عليه، الفقاقير البقاقير، نتفكر كلش. alors je préfère بيونسي، حطيه خشينه. سلال يا خو ما تاعو، انا تموت بالضحك وخلاص. Le meilleur film اللي درتو. Le meilleur film اللي درتو هو اللي رايح ندير. Je pense. J'espère toujours que le prochain sera le meilleur. سؤال مينا، وين راح مينا؟ سؤال مينا، وين راح مينوش؟ alors. مينوش القط تاعها. مينوش راهو يدور في الحومه، لقى لي واحد ال siamoise راهو يدور معاها، اقسم بالله حلفت عليه ما يعاودش يولي للدار. كيفاش دراكي طفله عجبتكم؟ انت خويا حاب تطلقني خويا، انا مزوج. يا اختي ايا ايا انا نهضر معاك، شبيك يا والله كان داير اختي؟ الشم عليه. ايا ما تجيش، اصبر، انا تشوف الموس مرزاق. انا sincèrement ما ندراكيش، بصح الا بغيت ندراكي نكون عند هذا. ايا شبيك ما ضمتي شاب معنا ايا. جاية دوكا، اسمع جاية. مو ايا. خليني عاد نهضر. تفضل. انت مريض. Déjà عيطوا لك عمو؟ واه. Je sais pas, c'est arrivé comme ça, c'est arrivé عمو. Après, c'était Cheikh, Cheikh. Alors Cheikh, j'ai pas compris tout de suite. Hein, ça m'a vexé, ça m'a brusquement vieilli, mais عمو, je trouve ça sympa. La première fois تبريزيت ما امنتش. انا كي كنت صغير نعيط لواحد عمو، نقول ليك شحال قديم شحال كبير ديناصور، وكيعيطوا لي عمو تفكرت كاع واش كنت نهضر على كبار عليا. عمو ça veut dire ça y est راحت partie tu c'est bon. كاينه منها l'amour. Oui, je pense que l'amour, c'est quelque chose de très important, c'est quelque chose d'irremplaçable. Même s'il y a des gens qui veulent bannir l'amour, ils ne pourront pas. كاين منها les Illuminati، انا نقول كاين منها. كاين منها. كاين منها. Évidemment, c'est نظام الشيطان. Voilà اللي ما عبيدة الشيطان ويوجدوا يعيطوا لهم نظام الدجال. Ah, vraiment, j'en sais rien. Les Illuminati, je connais pas. Je pense que la théorie du complot existe réellement. Voilà, surtout en ce moment. كاين منها، الا كشما وسمو عندكم ال numéro كاش problème. Triangle partout partout، من ال monument هبط. واش عندكم تقولوا للغيورين؟ موتوا بالغيره. كانوا يقولوا هذيك la phrase زمان، عاند ولا تحسد. Donc il y a ce terme surtout, il y a الغيورين, mais il y a الحسادين, et ça c'est un terme, je crois qu'il n'y a même pas sa traduction. يعطيكم الصحة، أنا نقول لكم كتر خيركم parce que بيكم اللي avancيت وبيكم اللي وليت معروف وبيكم اللي زدت درت حوايج بزاف انا ما كنتش حاطني بلي حنديرهم، بصح كي شفت بالغيورين هادوك زدت درتوا لي la volonté. اه يا الغيرة يا الغيرة تهضر، ايوا والحسادين وفي خاطركم شك وهذا في خاطر Donc الغيورين خليهم يغيروا. وين ماذا بك دير concert؟ C'est pas mal، وين؟ انايا نتمنى ان شاء الله ربي يهديني ونعتزل ان شاء الله وما نزيدش ندير كاع les concerts. Je sais pas, dans un avion؟ Un train؟ سؤال مينا، واش من conseil تقدري تمديه للبايرات؟ البايرات. Déjà, je suis pas une بايرة parce qu'il faut dépasser un certain âge pour l'être. ايه. ماشي بايرة bien sûr. S'il vous plaît. تسمى أنا ماشي premier conseil بايرة. ما تفقدوش Non, الأمل. خليني نهضر معاهم. أنا ماشي بايرة. D'accord, je suis encore jeune. C'est juste que j'ai fait une série مع هدايا. ودخلت، bon، شنو نقول لكم، كلشي بالمكتوب، كي نلقى حل عمري نلقى لكم حل. واش رايك في السينما algérien هاد اليامات؟ Oui. Ben, j'attendais un peu cette question, mais j'ai pas grand-chose à dire sur le cinéma algérien هاد اليامات. C'est un cinéma très bizarre, très étrange, que je comprends plus. سؤال عادل، دير لنا مايكل جاكسون. You've been hit my, you've been stop my, I smoke criminal. حان وقت اللعبة، شكون يغلب هذه ولا هذه؟ شكون يغلب بارسا ولا ريال؟ Aucune idée. انت وشنو؟ انا je suis PSG، باريس سان جيرمان. انا je suis ريال. بارسا. بارسا parce que ما نعرفش. شكون يغلب جاكي شان ولا بريسلي؟ بريسلي باينه. سير بريسلي. بروسلي. Bien sûr جاكي شان، bien sûr. بروسلي. شكون يغلب équipe nationale 82 ولا équipe nationale 2014؟ Bah, équipe nationale 82, je suis un ancien. 2014 شفناها. 2014 parce que عشناها. درت لها. Pour moi. Équipe nationale 2014. شكون يغلب بوتين ولا اوباما؟ بوتين. بوتين. سير بوتين. شكون يغلب الصامت ولا القبيح؟ En ce moment, c'est plutôt صامت. صامت. الصامت، هذه ما فيهاش هضره parce que انا قبيح وغلبوني. صامت. صامت، إيه، مش الصامت. صامت. القبيح يجوز الحال بصح الصامت. صامت. Surtout اللي يعيط عيط عيط. شكون يغلب مول النية ولا مول الحيلة؟ C'est مول الحيلة. مول النية. مول النية bien sûr. يا ودي مول النية ديما كي العلام، ديما يرفرف. مول النية يربح ويطلع كي العلام. أنا ناي، أنا ناي. قلبي قلبي. حرية التعبير ولا la censure؟ Ben, je pense que اللي راهي تغلب c'est l'autocensure. شكون يغلب الفن للفن ولا الفن للدراهم؟ الفن للفن، parce que لا تخدم الفن للفن الدراهم يجوا وحدهم. باتمان ولا سوبرمان؟ سوبرمان. سوبرمان. سيد على عام الفوق. كلارك كنت هذا. شغل مهني كان باتمان على عام كل المشاكل، شغل هنا كيف كيف باتمان. لا لا، plus سوبرمان شهار. اللي يلقى هاد الغناء نعطيو له cadeau. Cadeau كريكي. اسمح لي الكلب. انا لا قلت لهم جيبوا لي صاحبي باش ما تغنيش كاع لها. بيجيز، بيتلز. بيجيز. بيجيز، لا صح، لا لا. لا لا لا، عاود. خلاص. T'as changé. واحد T'as واحد. Changé. بيجيز. T'as changé. بيجيز. ماشي بيجيز، اسكت. بيجيز. ماشي بيجيز. لا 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 لا. هاك ال cadeau ديالك، دركا غنيو لنا غنية en duo، cadeau هو اللي ربح وانا ما نغنيش، انا راني خاسره. Alors ça fait. انا عندي بزاف ما سمعت طارق، اسمع طارق. واش ربحتي من la jalousie يا اللي حسبتيني بدال الفراق، انتيا tu l'as choisi، تعذبت انايا وفات الحال. ما على بالي بحتى واحد، مانيش حابة نتزوج، ما كاش منها. نقعد بايرة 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 هاي بايرة بايرة بايرة. يعطيك الصحة، ميرسي. انت حسبتي نسيت ال passé وبديتي تماني بالكلام، واش ربحتي من la jalousie؟ ما استعملناش كاع اليوم. Voilà. Merci. ميرسي خويا. يعطيكم صحيتو. Merci merci.